وفي كنيسة المهد بمدينة بيت لحم انطلقت الاحتفالات بعيد الميلاد بوصول موكب الميلاد من بطريرخية اللاتين في باب الخليل بالبلدة القديمة بمدينة القدس إلى ساحة كنيسة المهد في بيت لحم بالضفة الغربية. واحتشد مئات المواطنين في ساحة كنيسة المهد التي تزينها شجرة الميلاد، وسار المئات من أفراد فرق الكشافة بأزياء مختلفة وآلات موسيقية متعددة وهم يعزفون ترانيم عيد الميلاد.